الورداتي، واللي بعت لي الخطأ ده. بعد ما فاروق الفيشاوي ساب القرد بقى بيطلع على الشقة لوحده. هنا وهو طالع على النافورة، المفروض ان هو طالع لوحده، بس بيبان ان هو ممسوك بسلسلة. طلع تالت دور، الشباك مفتوح. ايه لاقي كونفيدنشال بيمسك الراجل وبيدلله من الشباك علشان يهدده. بغض النظر عن الدوبلير فبيبان كمان ان في واير متعلق في رجله علشان يحميه من ان هو ما يقعش. عيون لا تنام بيدخل عليها بيلاقيها انها بتستحمى وسايبه الباب مفتوح، بس المشكله وهي بتستحمى بيبان بوضوح البشكير اللي لف على جسمها وهي المفروض بتستحمى. شاينا تاون. كل ما بيروح سخنية بيلاقي واحد طلع له، ففي الاخر هو بيهرب منهم بالعربية. بيلبس في شجرة، بس بيبان قبل ما بيخبط فيها ان الشجرة متحزمة من تحت بحاجة معدن عشان تمتص الصدمة والشجرة ما تتأثرش. الكيت كات. في المشهد اللي الشخصية اللي بيقوم بيه محمود عبد العزيز وهو بيسوق الموتوسيكل وهو عم، بيبان بوضوح الدوبلير اللي كان عامل بداله المشهد. ديافير بيكسروا الطيارة الريبليكا، بس بيبان من قبل ما يبتدوا يكسروها انها اصلا مفصولة وملحومة عشان تفصل اول ما يبتدوا يضربوها، وحتى مكان اللحام باين. لصوص لكن ظرفاء. واللي بعت لي الخطأ ده. هنا احمد مظهر بيفتح الباب وكمان بيطلع بره الشقة. في اللقطة اللي بعدها اللي بتجيب الشقة من بره بيبان ان هو لسه بيفتح الباب. حضرتك اهلا، اي خدمة. بلاتون. بعد المعركة النهائية في الفيلم تشارلي شين بيشوفه وبيبقى عايز يموته، بس هو بيزحف. بيبان ان في كابل داخل من عند رجله وملفوف عليه شكرتونات. الكابل ده رايح للحاجات اللي في صدره اللي هتفرقع لما يضرب عليه النار. عسل اسود. في اول الفيلم بيجيبوا ان مصري مش عارف حاجه لانه كان عايش طول عمره بره، وبسبب كده ما كانش عارف الاسعار بتاعت الحاجات ولا عارف سعر الدولار. فلما السواق لاحظ كده استغل ده وقعد ينصب عليه ويحاسبه على الحاجات بأضعاف سعرها. يعني مثلا لما سعره على سعر الدولار قالوا ان سعر الدولار ب2 جنيه، وفي نفس الوقت لما قال له السندوتش بكام قال له ب60، يعني ب30 دولار، وازازه الميه ب30، يعني ب15 دولار. في اي حته في العالم فيها ازازه الميه ب15 دولار؟ هو الحكايه ان الشخصيه كانت طول عمرها عايشه بره مصر ولا ان الشخص ده معتوه؟ بوليت ترين. المفروض ان اللي في الشنطه دول 10 مليون دولار. ال10 مليون دولار دول وزنهم 100 كيلو، يعني تقريبا في وزن الاخ ده، وعلشان يتعبوا عايزين كل الشنط دول. الفيديو ده هيعجبك، ودي سلسله اخطاء الافلام.